لا انا ما بحكي معك. ليش؟ أنا لا أمثل السوريين. معلومة جديدة، الثورة السورية ثورة حق. إذا سمح. طيب أعطيني دليل، أنا طبلت لك للصهاينة، أعطيني دليل. شو دليل؟ ما عم تحكين علي، عم تقولي لي أنت عم تطبل. أعطيني دليل. الحكومة النمساوية اللي بتدعم. عندك مشكلة مع سياسة القناة، تتواصل مع القناة. لا تمثلني. خلص. لا ماني ورا، ماني ورا، انا اطلع. رح اشتكي عليك، انا بشتغل باليوغندا. يا ورطة ورطة الى اول ما الى اخر. خدي اذا بيطلع في تصوير خدي راحتك واحكي. انا ما ابيض طناجر، الله يخليك احترمي الالفاظ.